معروف على الكسكس باللي يكون بالخضره واللحم. المكونات راهم كاملين هنا، بصح la technique نتاع الطياب غادي تكون مبدله complètement. طريقه الطياب مستوحاة من الرز الجربي، برك غادي نحو الرز ونحطو في بلاصته الطعام. تبعوني. الخضرة لازم تتقطع المكعبات، قطعت البصل، ال courgette، الكرنب، الزروديه، البسباس واللفت. اللحم استخدمت le jarret وقطعته رقيق. الكسكس اللي يتوالم مع هاد la recette هو الكسكس المتوسط من ماما. حطيت خضرتي المقطعة في القصعة مع اللحم وزدت عليهم الحمص الطيب وفرغت عليهم حبات الكسكس بالكمية اللي تكفيني. وهنا غادي نوجد الدرسة اللي نتبل بها الطعام، فيها الثوم، الملح والتوابل كاملين تلقاهم مكتوبين بالتفصيل. نزيد هاد الدرسة على الطعام وندير le concentré de tomate والهريسة ونرش بكمية مليحة تاع زيت زيتون. ندخل كامل هاد المكونات مع بعضهم ونفرك مليح بين يديا، والريحة اللي راهي تطلع هايلة. نحط كل شي يفور في الكسكاس كيما الروز الجربي وما نحيش حتى يطيب اللحم. انا هنا حكم لي 45 دقيقة، وما كاين غير ماما اللي تعرف لها في احلى وصفات الكسكس. À la prochaine.